ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم ربنا قلت الحق فاعف فينا وقول يا غفار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اے رب تعالی تمام زبان سمانی عذاب اليوم پریشانی آنکھوں تم سے پناہ عطا فرما صاحبات ہماری نگاہ